سلام عليكم. هاي الوجبة الثانية، شلون راح نسوي الحكاكه؟ ندير هنا. هذول اللي شو اسمه. نوب نجيب من هنا. بس قول لي، النار مطفيه لو نار معروف؟ مطفيه، لازم بارد، لازم بارد. زين زين، هاي صغيرة. لازم يكون القاع باردة، لان هذا البيضي نوب الخبطه. جيب لنا ابو علي، جيب الشمشه هاي من يمك ابو علي، شوي دين من هذا الجدريه من هنا. جيب لنا بروح، والله والديك. ايه. هذا شنو ابو حيدر؟ لازم زيت. زيت. الحكاكه لا تبيع هنا، شوي ديرها. ايش قد هذه الكمية؟ كمية حوالي كيلو، يعني الجدرية كبيرة هاي، الجدر مالك كبير. نوب الخبطة. أبو علي. أمك هاي الحكاكة صغيرة، شوف. هاي الخبطة النوب تحطه زين. وتفرشه مو؟ فرشة، لازم مثل البقلاوة. قدر الامكان انه طبقات متساوية. طبقات متساوية. هاي شنو فائدتها ابو حيدر، الحكاكه هاي الجديدة؟ شو تميز عن القديمة؟ هاي بيض، زعفران ومحامض ولبن. والطعم؟ وطعمها كلش طيب، ولازم اسم نار، اذا نار كلها تحترق. هاي بعدك تبع على ايه. النار. بعد من تذب التمن فوقه وتهدره، اسم نار. حلو. كل نار هذا. هسه بقى بس تعدلها شوي ولا بالشفره؟ تعدلها والنوبيه بالشفره. حتى لو هاي خلص. هسه سوينا بها هاي، هذا شو اسمه، وين وديت؟ النوب نجيب هاي. التمن. هنا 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 هنا. مثل المهلة تعدلها. صبه، مثل الصبه سويها. مثل الصبة بالمالج. نوب نجيب التمن على كيف. هاي الحكاكه سويتها، ايش قد كفت الجدر التمن خليت بيها؟ إيه، هاي حكاية كفت 12 بيضة وسطل لبن، زعفران، له محامض، تقريبا 500. لا، كمية التمن. هاي كمية تمن 20 كيلو. 20 كيلو. بس هي ما لها علاقة بالتمن، هي علاقة بالهذا. إيه، ما لها علاقة. إيه. طين الدهن الحار هذا. هذا. دهن حار تحتاج؟ دهن حار للتمن، هو مو خلي هيل ابو حيدر. خلي هيل، بتخلي ايه، خلي هيل، بس احنا حطينا دهن حر بعد، هيل ما يحتاج. هذا طبقه. وصله ما قماش مال خليل. لا، هذا صغير، هذا طبقه، لا مو هذا. مو لا. يلا سخن. ايه هذا. قماش مال خليله. هذا هيك. هذا لحم بعد. دح فوق. خل ننزل ذاك. ذيك دحم فوق فوق فوق. هذا لحم. بالنص. يلا خلينا نروح. خلينا ننام. هي. النار، لازم النار خفيف. كلش خفيف. عاشي. يبقى ساعة، ساعة ونص، ساعتين، حسب من يطلع البخار يتنتهي. تمام. هاي الحكاكة ابو حسن ذوقها ذوقها ذوقها. بقلاوة. لا، كنافه كنافه. كنافة، بقلاوة، كنافة، بيض، لبن، زعفران، نوم حامض. تعالوا تدللون يوم السبت، تعالوا نوزع لكم ساعة ب8 ب9 بالليل. كل اللي بالسويد خلي يجي، هلا بيه فراق زبيب. رسول الله، رسول الله، رسول الله. كنافة، كنافة أزهر النجفي، كنافة أزهر النجفي. ازهر الخفاجي النجفي. نجفي، أزهر الخفاجي النجفي. ابو حيدر. طباخ أزهر الخفاجي النجفي. موكب النجف الاشرف. موكب النجف الأشرف، صعد فوق أشوف فوق موكب النجف الأشرف. نبي الأكبر. بعدين طلع الكنافه، طلع. صفات الهادي جو جو مالت ابو ياسر. خلي هاي يجيب. جميل وضي جميل. عمي اجيب اللي هنا هسه، جيب لهنا، ها جيب. بالضامي والدار دامي، لكن أجمل رغم الصاير. احكي شيء.